بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم عزيزي الطالب. نواصل في تقديم هذه الحصص التعلمية المستوى 3 علوم تجريبية. المحور هو الدوال الأصلية والحساب التكاملي. بالنسبة لحصة اليوم موضوعها هو تطبيقات حول تطبيقات التكامل بالتجزئة. في الحصة الماضية تقدمنا بتمرينين، وخلال هذا الحصة نحاول حل هذين التمرينين المتعلقين بالتكامل بالتجزئة. ناخذ الآن التمرين الأول. مستعين بالتكامل بالتجزئة أحسب كل من التكاملات التالية. التكامل الأول هو الرسم له بإي. إي يساوي تكامل من 1 على أو إلى أو مربع إكس أس أن أن إكس دي إكس، حيث أن ينتمي إلى أن. التكامل الثاني هو جي. جي يساوي تكامل من 0 إلى 1 إكس مربع إكسبونسيال 2 إكس دي إكس. التكامل الثالث هو كا يساوي التكامل من 0 إلى 2 إكسبونسيال إكس سينوس إكس دي إكس. إذا بالنسبة لي نبدأ الآن في إيجاد التكامل الأول. هنا في هذا التكامل هو عبارة عن جدال دالتين. الدالة الأولى ترفق إكس بإكس أس أن، والدالة الثانية هي ترفق إكس بألان إكس. إذا أحدهما نعتبرها هي الدالة المشتقة، والدالة الثانية اسمها بدالة نرمزها بدالة أخرى. إذا الآن نقدر نعتبر، إذا اعتبرت يو إكس يساوي إكس أس أن، يو إكس يساوي إكس أس أن، في فتحة إكس يساوي ألان إكس. هنا عزيزي التلميذ، إذا اعتبرت هذا الآن ما هو المشتق؟ المشتق هو إكس أن إكس أس أن ناقص 1. في بريم إكس يساوي أن دو إكس، ولكن لتعيين أف إكس يجب أن نعين الدالة الأصلية للدالة ألان، ولكن الدالة الأصلية للدالة ألان لم ندرسها، لم نأخذها في جدول. إذا في الحالة هذه لا نعرف الدالة الأصلية للدالة ألان. إذا نأخذ العكس. إذا اعتبرت يو إكس يفتح إكس يساوي إكس أس أن، في إكس يساوي ألان إكس. إذا الدالة الأصلية للدالة يو بريم هي الدالة يو. إذا هنا الآن يو إكس ماذا يساوي 1 على أن زائد 1 إكس أس أن زائد 1. هذه بالنسبة لإكس. أما بالنسبة لفي فتحة إكس ماذا يساوي 1 على إكس. إذا هذا الآن. أما الآن هنا إي ماذا يساوي يو إكس في إكس. ما هو يو إكس في إكس؟ يعطينا هذا الآن معناه 1 على أن زائد 1 إكس أس أن زائد 1 ألان إكس. هذه من 1 على أو مربع. الآن نفس تكامل هذا الجدار، ناقص تكامل من 1 على أو إلى أو مربع. 1 على إكس في إكس أس أن زائد 1 هو إكس أس أن، أحيانا تجري 1 على أن زائد 1 إكس أس أن دي إكس. هنا عزيزي التلميذ يمكن إخراج 1 على أن زائد 1 خارج العارضتين، لأن 1 على أن زائد 1 هو عادل ثابت. إذا 1 على أن زائد 1 إكس أس أن زائد 1 ألان إكس 1 على أو إلى أو مربع. بعد ذلك أيضا باستعمال خواص التكامل، إذا يمكن إخراج 1 على أن زائد 1 خارج تكامل من 1 على أو إلى أو مربع إكس أس أن دي إكس. الآن بعد ذلك
يمكن الآن التعويض بالنسبة لهذا الآن نقدر نتعوض إكس ب أو مربع، نقدر نعوض إكس بواحد على أو. إذا إي يساوي واحد على أن زائد واحد أو مربع أس أن زائد واحد، معناها أو أس 2 أن زائد واحد لن أو مربع ناقص واحد على أو أس أن زائد واحد لن واحد على أو ناقص واحد على أن زائد واحد. الدالة الأصلية للدالة التي ترافق إكس بإكس أس أن هي واحد على أن زائد واحد إكس أس أن زائد واحد من واحد إلى أو مربع. بعد ذلك ألم أو مربع هو 2 ألم أو هو 2 ألم واحد على أو هو ناقص ألم أو وناقص ألم أو هو ناقص واحد. إذا إي يساوي واحد على أن زائد واحد في 2 إكسبونسيال 2 في أن زائد واحد. هنا ألم واحد على أو هو ناقص واحد، إذا يصبح زائد واحد على أو أس أن زائد واحد. هنا يمكن إخراج واحد على أن زائد واحد كعامل مشترك ناقص أو إخراجه خارج العارضتين، يصبح أن زائد واحد مربع إكس أس أن زائد واحد من واحد على أو إلى أو مربع. وفي الأخير إي يساوي واحد على أن زائد واحد 2 إكسبونسيال 2 أن زائد واحد زائد واحد على أو أس أن زائد واحد ناقص واحد على أن زائد واحد مربع. هنا نقوم بالتعويض، إذا يصبح 2 في أن زائد واحد ناقص كي نعوض إكس بواحد على أو معناه ناقص واحد على أو أس أن زائد واحد. إذا هذه هي النتيجة الآن. لماذا هذا الآن؟ الغرض من هذا الآن في هذا احنا نعرف ان الداله الاصليه للداله الان لا يمكن تحديدها بطريقه مباشره لانها ليست موجوده في الجدول. اذا لايجاد مثلا في حال ما اذا كان ان يساوي زائد، اذا تكامل هذا اي يصبح واحد على او مربع اكس اس صفر وواحد معنى الان اكس دي اكس. اذا ماذا نعتبر؟ نعتبر افتحاء يساوي واحد لان اكس اس صفر وواحد وفي اكس يساوي الان اكس نكمل او نعوض الان هذه كحاله عامه في حال ما اذا كان ان يساوي صفر ونحصل على تكامل اي. ممكن يكون ان ايضا يساوي واحد او يساوي 2 الى اخره، ولكن هي نفس الطريقه. اذا نحاول ان نبسط هذه الان ونحصل على العدد اي. الان عزيزي التلميذ ننتقل الى التكامل الثاني الذي هو تكامل جي يساوي تكامل من صفر إلى واحد إكس مربع إكسبونسيال 2 إكس دي إكس. هنا أيضا الدالة اف هي الدالة معرفة على ار ب إكس مربع يساوي إكسبونسيال 2 إكس، هي الدالة مستمرة على المجال صفر واحد أو مستمرة على ار. إذا هنا هي عبارة عن جداء دالتين غير متجانستين. إذا يمكن اعتبار أحدهما هي الدالة U والدالة الأخرى هي الدالة بافتحاء. إذا خديت UX يساوي X مربع بافتحاء X يساوي إكسبونسيال 2 X. إذا نبحث على بافتحاء X. ما هو بافتحاء X؟ بافتحاء X يساوي 2 إكس
أما بالنسبة ل في إكس الدالة الأصلية للدالة التي ترفع إكس بإكسبونسيال إكس هي 1 على أ إكسبونسيال إكس. إذا هنا في إكس يساوي 1 على 2 إكسبونسيال 2 إكس. إذا هنا راح نستعين بالتكامل بالتجزئة الذي يساوي يو إكس في في إكس معناه إكس مربع في 1 على 2 إكسبونسيال إكس معناه 1 على 2 إكس مربع إكسبونسيال 2 إكس ناقص من 0 إلى 1 ناقص تكامل من 0 إلى 1 افتح إكس في إكس عندما نضرب 2 إكس في 1 على 2 ينتج لي إكس معناها إكس إكسبونسيال 2 إكس دي إكس. إذا هنا الآن عزيزي التلميذ يمكن التعويض في مكان إكس بواحد ثم ناقص نطرح نعوض إكس بصفر. إذا جي يساوي كي نعوض بواحد يعطينا 1 على 2 في 1 إكسبونسيال 2 معناه 1 على 2 إكسبونسيال تي لأن إكس بواحد 1 مربع 1 إكسبونسيال 2 في 1 هو وعندما نعوض إكس بصفر راح ينتج لي صفر لأن ناقص 1 على 2 في صفر مربع إكسبونسيال 2 في صفر. إذا ناقص تكامل هذا من 0 إلى 1 إكس إكسبونسيال 2 إكس دي إكس. ولكن عزيزي الطالب هنا لا يمكن إيجاد الدالة الأصلية بطريقة مباشرة لأن المشتقة إذا اعتبرنا هذه من شكل يو بريم إكسبونسيال يو هذه المشتقة يو إذا كان يو هو 2 إكس مشتقها هو 2 إذا وبالتالي الإكس هذا هو متغير إذا لا يمكن. إذا راح نوظف الآن التكامل بتجزئة مرة أخرى. إذا هنا راح نوظف إذا كان نحسب هذا التكامل إذا كان يو إكس يساوي إكس في فتحة إكس يساوي إلى إكسبونسيال 2 إكس. إذا يو بريم إكس ماذا يساوي؟ يساوي إلى 1. أما في فتحة إكس أو في إكس عفوا يساوي 1 على 2 إكسبونسيال 2 إكس لأن الدالة الأصلية للدالة التي ترفع إكس بإكسبونسيال إكس هي الدالة الأصلية لها هي من شكل ترفع إكس ب 1 على إكسبونسيال إكس. إذا نرجع إلى حساب هذا التكامل. إذا من 0 إلى 1 إكس إكسبونسيال 2 إكس دي إكس يساوي يو إكس في إكس معناه 1 على 2 إكس إكسبونسيال 2 إكس من 0 إلى 1 ناقص تكامل 1 على 2 إكسبونسيال 2 إكس دي إكس من 0 إلى 1. وبعد ذلك نزيد نحسب هذا الآن نعوض في مكان إكس بواحد إذا راح ينتج لي 1 على 2 2 لأن كي نعوض إكس بواحد عطينا 1 على 2 في 1 في إكسبونسيال 2. إذا هو كي نعوض إكس بصفر ينتج لي صفر ناقص هذا يمكن إخراج باستعمال خواص خطية التكامل يعطينا 1 على 2 إكسبونسيال من 0 إلى 1 إكسبونسيال 2 إكس دي إكس. زيد نواصل الحساب يساوي 1 على 2 إكسبونسيال 2 ناقص 1 على 2 الدالة الأصلية للدالة التي ترفع إكس بإكسبونسيال 2 إكس هي 1 على 2 إكسبونسيال 2 إكس من 0 إلى 1. نزيد نواصل أيضا معناها 1 على 2 مربع يمكن إخراج 1 على 2 خارج العارضتين يصبح ناقص 1 على 4 إكسبونسيال 2 إكس من 0 إلى 1. أيضا ماذا يساوي؟ يساوي تكامل دائما من 0 إلى 1 إكس إكسبونسيال 2 إكس دي إكس
يساوي إلى 1/2 مربع ناقص 1/4. ولكن نقوم بتعويض إكس بواحد، إذا يعطينا إكسبونونسيال 2 ناقص إكسبونونسيال 0. إكسبونونسيال 0 هو 1. ننشر 1/2 مربع ناقص 1/4 مربع زائد 1/4. بتحل المقامات هنا. إذا التكامل هذا من 0 إلى 1 إكس إكسبونونسيال 2 إكس دي إكس يساوي 1/4 مربع زائد 1/4. إذا هذه قيمة هذا التكامل، هذه هي قيمة هذا التكامل. الآن نقوم بالتعويض بهذا الآن. نرجع إلى الجي. جي يساوي 1/2 مربع ناقص قيمة التكامل هذا هو 1/4 مربع زائد 1/4. ننزع الأخواص 1/2 مربع ناقص 1/4 مربع ناقص 1/4. 1/2 مربع ناقص 1/4 مربع يصبح هو 1/4 مربع ناقص 1/4. إذا في الأخير العدد جي يساوي مربع ناقص 1 الكل على 4. إذا النتيجة اللي راح تخرج فيها الآن يمكن توظيف تكامل بالتجزئة، معناه لا نحصل على التكامل مباشرة، معناه يمكن أن نوظف التكامل التجزئة عدة مرات، مرتين أو 3 إلى آخره على حسب الدالة. إذا ولهذا أخذنا هذا التكامل لكي أبين لعزيز التلميذ أنه يمكن الاستعانة بالتكامل بالتجزئة عدة مرات للوصول إلى النتيجة التي أريدها. الآن عزيزي التلميذ ننتقل إلى التكامل الثالث الذي هو كا يساوي تكامل من 0 إلى P2 إكسبونونسيال إكس سينوس إكس دي إكس. إذا هنا الآن أيضا راح نوظف التكامل بالتجزئة. هنالك جداء دالتين. إذا أحدهما هي دالة مثلا هي الدالة يو، والدالة الثانية اسمها هي دالة فيبرين أو العكس. إذا اعتبرت لنا الآن يو إكس مثلا يساوي سينوس إكس و في فتحة إكس يساوي إكسبونسيال إكس. إذا ما هي المشتقة لدالة يو؟ المشتق السينوس هو كوسينوس. إذا يو بريم إكس يساوي كوسينوس إكس. أما بالنسبة للدالة الأصلية، الدالة الأصلية للدالة الأسية هي نفسها، هي أسية إكس. الآن نستعين بالمكاملة بالتجزئة. إذا ك يساوي يو إكس في إكس، معناه إكسبونونسيال إكس سينوس إكس من 0 إلى P2 ناقص تكامل من 0 إلى P2 إكسبونونسيال إكس كوسينوس إكس دي إكس. هنا لاحظ أنا الآن نعوض بإكسبونونسيال، نعوض بمكان إكس ب2. إكسبونونسيال P2 هو إكسبونونسيال P2 سينوس P2 هو 1. إذا ك يساوي إكسبونونسيال P2 ناقص نعوض إكس ب0. إكسبونونسيال 0 هو 1، سينوس 0 هو 0. إذا جداؤهما هو 0. إذا يبقى هذا. إذا 0 P2 إكسبونونسيال إكس كوسينوس إكس دي إكس. هنا عزيزي التلميذ لا يمكن الآن تعيين الدالة الأصلية بطريقة آلية للدالة F التي ترفع إكس بإكسبونونسيال إكس كوسينوس إكس. إذا هنا أيضا كما تطرقت له في
معناها في التكامل الجي، معناها يمكن أيضا توظيف تكامل بتجزئة مرة أخرى. راح نعتبر الآن يو إكس بالنسبة للتكامل الثاني، نعتبر يو إكس يساوي كوسينوس إكس، يساوي كوسينوس إكس، أما في فتحة إكس يساوي إكسبونسيال إكس. إذا ما هي في فتحة إكس؟ في فتحة إكس يساوي ناقص سينوس إكس. أما بالنسبة للدالة الأساسية، للدالة الأساسية هي نفسها، إذا في إكس يساوي إكسبونسيال إكس. إذا عزيزي التلميذ، الآن نحن نبحث على هذا التكامل، تكامل من صفر كان 2 إكسبونسيال إكس كوسينوس إكس دي إكس يساوي يو إكس في في إكس، معناه كوس إكس إكسبونسيال إكس من صفر إلى كان 2 ناقص من صفر تكامل من صفر إلى كان 2 ناقص سينوس إكس إكسبونسيال إكس دي إكس. إذا التكامل هذا من صفر إلى كان 2 إكسبونسيال إكس كوسينوس إكس دي إكس يساوي، نقوم بتعويض في مكان إكس بكان 2 كوسينوس كان 2 إكسبونسيال كان 2 هو صفر، لأن كوسينوس كان 2 يساوي صفر، ناقص كوسينوس صفر في إكسبونسيال صفر، كوسينوس صفر هو 1 إكسبونسيال صفر هو 1، إذا ينتج ناقص 1. هنا ناقص 1 هو عامل ثالث، باستعمال خواص خطية التكامل يمكن إخراجه خارج التكامل، يصبح زائد تكامل من صفر إلى كان 2 سينوس إكس كوسينوس إكس دي إكس، عفوا سينوس إكس إكسبونسيال إكس دي إكس. ولكن هذا المقدار سينوس إكس إكسبونسيال إكس هو كا، إذا ينتج لي من صفر إلى كان 2 إكسبونسيال إكس كوسينوس إكس دي إكس يساوي ناقص 1 زائد كا. عزيزي التلميذ، الآن نرجع إلى النتيجة التي تحصلنا سابقا. إذا كا ماذا يساوي؟ إكسبونسيال كا على 2 ناقص بين قوسين ناقص 1 زائد كا. إذا كا يساوي إكسبونسيال كا على 2 زائد 1 ناقص كا. عندما ننقل ناقص كا الطرف الثاني يصبح زائد كا، إذا 2 كا يساوي إكسبونسيال كا على 2 زائد 1. إذا في الأخير كا يساوي 1 زائد إكسبونسيال كا على 2 على 2. هذه هي النتيجة المحصل عليها. إذا كنتيجة من خلال هذا التمرين، هنا الدالة الآن هي دالة لا يمكن تحديد الدالة الأصلية بطريقة آلية، هنالك طرائق أخرى، لا يمكن الاستعانة بالجداول التي أخذناها سابقا. إذا هنا هو الآن هو عدد طبيعي، إذا ما ناخذ حالة عامة ممكن يكون الآن هذا يأخذ أي قيمة طبيعية، إذا الطريقة هي نفسها. هنا للحصول في التكامل الجي، للحصول على التكامل جي، إذا لازم نوظف التكامل بتجزئة مرتين للوصول إلى تكامل جي. هنا نوظف التكامل بتجزئة مرتين، ولكن دائما يرجع نفس التكامل، ولهذا كي وصلت لنا الآن لعدد التكامل هذا رجع تكامل كا ورمزت له بكا، وفي الأخير نتحصل على كا. الآن عزيزي التلميذ سننتقل إلى حل التمرين الثاني. هذا هو نصه اف دالة معرفة على المجال 0 زائد ما لا نهاية ب اف لإكس يساوي 1 على 2 إكس ناقص 3 في ln لإكس. مستعينا بالتكامل بتجزئة أحسب القيمة المتوسطة لدالة اف على المجال 1 حنا في الحصة الماضية تكلمنا عن القيمة المتوسطة لدالة اف على
المجرة ب الذي هو عدد حقيقي m يساوي 1 على b ناقص a. هنا المجال هو 1 معناه a يساوي 1 و b يساوي e. إذا يعطينا e ناقص 1 تكامل من 1 إلى e f لx dx. حنا هنا عزيزي التلميذ راح نبحث قبل على التكامل من 1 إلى e لf x dx، وفي الأخير أضربه في 1 على e ناقص 1 أحصل على هذا التكامل. إذا تكامل من 1 إلى e f x dx يساوي، إذا نقوم بالتعويض بعبارة f x. f x هي 1 على 2 x ناقص 3 x dx. هنا عزيزي التلميذ هي هذه الدالة عبارة عن جدال دالتين، دالة ألفية مع دالة ألف. إذا يمكن اعتبار أحدهما هي U والدالة الأخرى يمكن اعتبارها هي دالة فيرلين. إذا في الحالة هذه راح ناخذ UX يساوي ln x et vf x يساوي 1 على 2 x ناقص 3. هنا ربما الكثير يتساءل لماذا لم أرمز للدالة ln بفيبرين، لأن إذا اعتبرت فيبرين يساوي ln معنى هذا يعني أنني أعرف الدالة الأصلية دالة ln، ولكن هذا ليست موجودة في الجداول التي أخذناها في الحصص الماضية. إذا أما بالنسبة للمشتقة لدالة ln هذه نعرفها، هي مشتقة الدالة ln هي دالة النقل. إذا U' x يساوي 1 على x. أما بالنسبة للدالة الأصلية لدالة فيبرين هي v. الآن الدالة الأصلية للدالة التي ترفع x ب 1 على 2 x ناقص 3 هي 1 على 4 x مربع ناقص 3x. إذا نقوم بحساب هذا التكامل، تكامل من 1 إلى e f x dx ماذا يساوي؟ يساوي ux في x، معناها يعطينا 1 على 4 x مربع ناقص 3x في ln x من 1 إلى e ناقص. الآن تكامل ناقص تكامل من 1 إلى e، ولكن راح نضرب U' x في Vx عند النشر راح ينتج لي 1 على 4 x ناقص 3 dx. الآن نقوم بالحساب. إذا تكامل من 1 إلى e f x dx ماذا يساوي؟ الآن نقوم بالتعويض في مكان x ب e. الآن هنا ينتج لي ln e هو 1، هنا يعطيني 1 على 4 e مربع ناقص 3 e. إذا ناقص 3 ln e هو 1. أما عند التعويض x ب1 ln 1 هو 0، والصفر في أي عدد هو 0. الآن ناقص تكامل معناه احنا الآن نبحث عن الدالة الأصلية للدالة التي ترفع x ب1 على 4 x ناقص 3. إذا هنا هي 1 على 8 x مربع ناقص 3x من 1 إلى e. إذا ماذا ينتج؟ ينتج 1 على 4 e مربع ناقص 3 e ناقص بين قوسين. عوض الآن x ب e 1 على 8 e مربع ناقص 3 e، ولكن الناقص مع الناقص يصبح زائد نقوم بالتعويض في مكان x ب1 ينتج لي 1 على 8 ناقص 3 1 على 8 ناقص 3 في الأخير يساوي 1 على 4 e مربع ناقص 3 e ناقص 1 على 8
أو مربع زائد 3 أو. 1 على 8 ناقص 3 هو ناقص 1 ناقص 24 على 8 معناه ناقص 23 على 8. 3 أو مع 3 أو. 1 على 4 أو مربع ناقص 1 على 8 أو مربع هو 1 على 8 أو مربع ناقص 23 على 8. إذا هذا التكامل من 1 إلى أو يساوي أو مربع، تكامل من 1 إلى أو اف إكس دي إكس يساوي إلى أو مربع ناقص 23 على 8. وفي الأخير القيمة المتوسطة لدالة اف على المجال 1 أو ام يساوي، راح نضرب هذا التكامل من 1 على أو ناقص 1. إذا ماذا يساوي؟ يساوي إلى أو مربع ناقص 23 في على 8 في أو ناقص 1. هذه هي القيمة المتوسطة لدالة اف على المجال 1 أو. ولهذا نأتي إلى نهاية هذه الحصة، وإلى اللقاء في الحصة المقبلة. شكرا على المشاهدة. لا تنسوا الاشتراك في القناة، الضغط على الجرس، الإعجاب بالفيديو.